عقب ليش؟ القصيدة. غير من فوق وشعور المنسجن وانفك بوجه الباب. إيه، يعني الواحد بلاش حب الصراحه، بس الحين لا نبي. لا، هسه شوفي شوفي، يقول مريت بظرف. إيه. يا اخي ستر الله على الذلة، وثقه ما عد بالمجتمع كله. كله، ويوميه بكي منقع المخدة دموع. الله يستر. هو المختنق من يبكي احسن له. إيه. الملامح وجهه تشرح لك عن الخذلان. جا هذا الفشل يا مرحلة مواصلة. الله. يا اخي مشكلتي اذا اقول الجرح اللام، ومشكلتي الجرح يوجعني ما حمله. الله. لا بايق لي واحد، لا ماشي ابليس، لا بايق عنب، لا كاسر السلة. كان ليش الوقت ناصب عداوة وياي، شو حتى اللي يسبني ترحمت له. وفجاة فجاة فجاة وترزق بانسان مو على البال. يا اخي شخص قادر يغير عالمك كله، شلون اللي يقرا شف يندل شكو مضموم، خذاهن بالسرة اي وجع ما خله، ما بي عيب دورت شكل واطباع الكمال الله ما كان بشر قذله. تجي للطول ويا احلامي نفس الطول، تجي للخصر سبحان الله حسبالك خصر دله، تجي للعين تغرق بحر ماكو قياش، تجي للشعر يا خطوخ من الكحله، تجي للوجه ما تعرف توصفه شلون، يضحك يحلى، من يبكي يصير احلى، يقرا عيوني يقرا عيوني، مو كل شيء اللي اريد احكيه، من يباوع لي يفهم دون ما اقول له. صباح الخير صباح الخير، لما تجي من المقصود تحس بالخير ما ادري منين يدخل له. يا اخي دوا بالنسبة له، دوا بالنسبة له، ولو شد غراضه وراح ما ياخذ وقت وشوية ويرد له. احس بيه مختلف عن المشى وياي، كان امي من احس بالخوف اروح له. الله. ما قل له احبك، يستحي من الناس، بس بعيوني احبك دوم قايل له. مو تقييد لو ضمه بقفص، مجبور. اخاف من الحسد لا عين توصل له. الله الله. سلامتكم. الله الله. صح لسانك. صح لسانك. عادلنا الكفة؟ إيه. عادلنا الكفة.